بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد على قناة انفينيتي اونلاين. معاكم عبد القادر المرحومي. الفيديو ده هيكون شرح لسكريبت خاص بتطوير منصات لتقديم الخدمات الرقمية. هينفع اي حد بيشتغل فريلانسر وحابب يكون عنده منصة يعرض عليها خدماته ويتعامل مع العملاء، حد حابب يعمل ماركت بليس زي اب وورك وفايفر وفريلانسر ومستقل وخمسات، يعرض عليها برضو خدماته وخدمات البايعين معاه والناس تشتري الخدمات وهو ياخد عمولة. ينفع اي حد بيفكر يعمل بيزنس ويبدأ بالفكرة دي. ان شاء الله هشرح كل التفاصيل عنها وهسيب لكم كل الروابط موجودة، هتكون موجودة في الديسكريبشن تحت الفيديو. لو انت مهتم ببناء افكار جديدة وبناء المواقع والتطوير او الويب ديفلوبمنت، كمل الفيديو ده معايا للاخر وما تفوتش اي حاجة، لانه الفيديو فيه تفاصيل كتيرة جدا هتهمك. واشوفك بعد الانترو. اهلا بيك مرة تانية. قبل ما نبدأ الفيديو ياريت كلنا ندعي لاخواتنا في غزة وفي فلسطين المحتلة، ربنا يا رب ينصرهم وربنا يخذل من خذلهم، اللهم امين. النهاردة بعد 9 شهور و25 يوم مازال العدوان مستمر على اخواتنا المسلمين واخواتنا المسيحيين واخواتنا غير الصهاينة، اخواتنا البني ادمين في قطاع غزة. فربنا يعني يكون في عونهم وربنا يتولانا ويتولاهم، وربنا يكتب نصره ان شاء الله لكل من ينصر المستضعفين. النهاردة في الفيديو ده هنتكلم عن سكريبت كان موجود على كود كانيون وكان بيبيعه حد اسمه ادوارد هندريكس. ادوارد هندريكس طور السكريبت ده كفكرة لبدء مشروع. اي حد بيفكر يعمل منصة لتقديم الخدمات الرقمية وبيع الخدمات والسيرفيسز والبروجكتس والكلام من ده. المبرمج ده عمل السكريبت، والسكريبت بصراحة في بدايته كان جميل جدا، لكن الشيء الغريب ان المبرمج ده اختفى وما عادش موجود ومفيش اي وسيلة تواصل معاه. فبعد البحث والتدقيق يعني قدرت اوصل لحل لكل الناس اللي عندها نفس السكريبت ازاي يعمل ابجريد لاخر سورس كود كان ادوارد مطوره. وفي نفس الوقت السورس كود ده موجود معايا لو انت محتاجه تعمل ابجريد للمنصة بتاعتك. لو انت معاك اللايسنس انا ممكن اعمل لك الابجريد. لو انت عايز تبنيها من الزيرو انا ممكن ابنيها لك من الزيرو واساعدك في كل حاجه فيها وفي ربط بوابات الدفع وكل حاجه. خلونا نشرح بقى امكانيات السكريبت. انا كده بشرح على اللوكال هوست عندي، انا شغال هنا بلاراجون والسورس كود ده فيرجن 1.3.4 ده اخر فيرجن. فخلونا ندخل دلوقتي على الداشبورد. على فكره برضو نفس القصه، انا شغال بالسورس كود اهو على موقع لايف، ده الدومين نيم بتاعي ودي المنصه اللي انا بنيتها لنفسي شخصيا عشان اعرض عليها خدماتي. وادي الخدمه دي انا بقدمها برضو على المنصه، هتلاقي كل الروابط زي ما قلت هتلاقيها موجوده تحت الفيديو، تقدر تدخل عليها. دي السيرفيس اللي انا بقدمها، الابجريد او الانستول رايفر سكريبت. نكمل بقى شرح وندخل على الداشبورد. وهنا بنلاقي البلاتفورمز والبراوزرز والديفايسز، يعني الناس بتستخدم جايه لك من اي منصه وجايه لك من اي متصفح وجايه لك من اي ديفايس تستخدم انهي جهاز يعني. بعد كده هنلاقي هنا اليوزرز وكل يعني كل الحاجات الموجوده في لوحه التحكم الخاصه باليوزرز. هنا هنلاقي البورتفوليوز وهنا هنلاقي الجيجز. معظم الناس بتدور بقى على السكريبت ده ان شاء الله متوفر. هنا الخدمات وهنا الباكجات تقدر تكريتها، وهنا الفواتير وهنا الاوردرات اللي حصلت على المنصة، وهنا يعني طلبات الارجاع للخدمات مثلا اللي حصلت، وهنا التقييمات، وهنا البروجكتس. ده اهم عنصر موجود في السكريبت، ان انت ازاي تفعل البيدز وازاي تفعل البلانز اللي موجوده. طبعا الحاجات دي مش موجوده في الريجولار لايسنس، الحاجات دي بتبقى موجوده مع الاكستندد لايسنس، وتقريبا كان بيتباع بحوالي $200 تقريبا، من 160 ل $200 تقريبا الاكستندد لايسنس. فان شاء الله انا اقدر اوفر لك التعديلات او الابجريدز دي باقل من كده. اليوزر داشبورد شكلها عامل ازاي. كمان التطوير اللي حصل انه بالنسبة للكاتيجوريز دلوقتي بقت لغتين في نفس الوقت. اليو اي بتاع الاصدار ده اتعدل كتير وتحسن كتير. كمان تم اصلاح كل المشاكل الخاصة بالبورتفوليوز والبروجكتس الخاصة بالناس اللي عندها السكريبت. خلونا ندخل على الاكونت سيتنج ونشوف شكل الداشبورد بتاعت اليوزر عامله ازاي. طبعا هنا البيانات دي بتاعت بيانات التسجيل، وهنا الديبوزيت العميل يقدر يشحن الرصيد عشان لما يعمل مشاريع،
وهنا كل البيانات الخاصة بالعضو بما فيها بقى البروزر سيشن والفيريفيكيشن سنتر ومعلومات الدفع وكل حاجة. بالمناسبة انا اقدر اقدم لك خدمة تعريب المنصة، تعريب احترافي، التعريب موجود زي ما احنا شايفين كده. خلونا برضو هنا ندخل على واجهة البيع ونشرح برضو فكرة. هنا برضو عربي، يعني الداشبورد نفسها RTL، التعريب كامل، وان شاء الله اقدر اوفره لك. برضو تقدر تشتري الخدمة دي من الروابط الموجودة تحت الفيديو. خلونا نرجع تاني على واجهة الشراء، وخلوني ارجع للوحة الادمن الخاصة بي انا. مثلا هفعل لك طبعا الخطط بتاعه البروجكتس دي. لو انت عندك ريجولار لايسنس ومحتاج ان انت ترفعه لاكستندد لايسنس، اقدر اعمل لك الابجريد ده. في نفس الوقت الحاجه الجديده بقى انه بقى في اضافه الكلاود ستورج دي موجوده في الخدمات. فايند اي بي، عشان دي سيرفيس موجوده وفري، بتقدر من خلالها تعرف اي بي او تعرف اي بي السيلر او الباير اللي موجود على المنصه معاك. وهنا بقى اكتر ميزة موجودة في المنصة ان هي فيها بوابات دفع كتير جدا تشتغل على تقريبا، يعني بتدعم كل العملات حرفيا، وبما فيها كمان العملات الرقمية. انا كنت جربت بوابة وفعلت العملة الرقمية دي، بس طلبوا مني عشان احول العملة الرقمية لحسابات الباي بال للعملاء، طلبوا مني اجراء معين انا مش متوفر عندي يعني. لكن برضو سهل، ان الفكرة بس ان هم هياخدوا على كل ترانزاكشن تقريبا ما يعادل 3% بالنسبة للبوابة دي. والبوابة دي التسجيل عليها سهل، وممكن كمان بعد ما تسجل في البوابة دي عشان تستخدمها كبوابة دفع وتفعل الاستقبال بعملة الدولار وتفعل الاستقبال بعملات الرقمية ايا كانت. تمام. وطبعا لو انت في مصر تقدر تشغل باي موب، لو انت في باكستان تشغل باي موب. باي بال طبعا تشتغل دوليا وبتدعم USD. هنا نيجيريا، هنا السعودية، هنا تركيا، هنا الهند، هنا روسيا، هنا سترايب طبعا، ودي بتدعم يعني الدفع في كل يعني في كل بلدان العالم تقريبا. السكريبت مدعوم ببوابات دفع كتير جدا. الحاجة الأخيرة كمان انه بقى فيه هنا نظام يعني نظام التفعيل نفسه للسكريبت بتاعك. انت معاك ريجولار لايسنس ولا اكستندد لايسنس، وده تقدر تعين المنصة دي وتقدر تسجل اكونت على المنصة بتاعتك. تكاليف البروجكت مش كتيرة، مش هيكلفك كتير، هو بس كل الفكرة انت محتاج استضافة قوية ويكون عليها ديسك سبيس كويس، وفي نفس الوقت او ممكن ترنه على VPS مثلا، او ممكن ترنه على استضافة وتربط يعني اي كلاود ستورج زي AWS او وسابي او اي حاجة. فمش هتكلفك كتير، ومشروع مربح جدا، وفكرة تقدر تشغلها في بلدك ايا كان. انت في اي بلد تقدر تعتمدها كمنصة تضم الفريلانسرز اللي موجودين في بلدك، وتفعل بوابة الدفع على حسب البلد اللي انت منها. الفيديو الجاي هيكون عن فكرة جديدة خالص. لو انت مدرس وبتشتغل اونلاين، او لو انت تعرف مدرس بيشتغل اونلاين، او حد حابب يكون بيشتغل في مجال التدريس ومحتاج يعمل منصة كاملة يعرض عليها كورساته ودروسه الاونلاين للطلبة بتوعه، ويكون فيها لايف كلاسز ويكون فيها كل حاجة حرفيا. انا شغال على نفس البروجكت ده على اللوكال هوست دلوقتي. دي اللوحة بتاعت السكريبت ده تقريبا تمنه حوالي، يعني اقدر ارن معاك المنصة الخاصة بيك كمدرس او كأكاديمية عندها مدرسين بتقدم دروس للطلبة وبتقدم شروحات. فيه مميزات كتير جدا. ومنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا الجديدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.